أنا طلبت من الإخوة المنظمين أن يخففوا في صوت الميكروات احتراما لبقية القوائم التي تعقد اجتماعاتها. نحن حريصون على تطوير الحياة السياسية في تونس، حريصون أن يكون هنالك تنافس شريف وأن تتوفر الفرص للجميع بدون استثناء حتى يعرضوا برامجهم وما يقدمونه وما يقترحونه لتونس في المستقبل، وأن يكون التنافس بين قوائم متعددة. ولذلك يسرنا أبواب الترشح، ما صعبناهاش لأن الحياة السياسية ما زالت في بدايتها. ولذلك أيضا